على بالك، على بالك ولا ما على بالكش؟ ما على باليش وشنو؟ هادي قولوا له بكري العجايز تاعنا ديروا لي هكا في المهرز، يديروا لي زغارت كي تجيني الخفوس. خفوس والكفوس. انا حندير لك توموس بالماموس والملحوس وتاكليس. على بالك انت normalement ديريني شهرية. انا ندير لك شهرية علاه؟ على خاطر انا اللي جيت عند الاب نتاعك قلت له الطفلة هادي حتموت لك كي دوبليسيس، اعطيها لي لوجه ربي sinon تقعد عندكم. انت انا عمي. عجبتني في هذه. ما على بالكش باللي الخطابة كانوا دايرين حاله عند الباب، ما على بالكش بها هذه. انا بها درتي روحك à vendre في الانترنت. درت روحي à vendre بصح انت شريت داك الطمع. انا ما دانيش طمع، انا اللي كاين دكان خالي اللي قال لي. قال لك خالك؟ قال لي خالي إبا مانيش باغي ننقص لك les sentiments تاعك. خالي قال لي كي تديها كل شهر نعطيك شهرية. بابا قال لك كل شهر نعطيك شهرية؟ ما انا ما تقولوش انا قلت لك. Oui شكون اللي يقول له قال لي؟ شكون؟ قول انه سمعت هضور عند الناس ما ديرنيش مشاكل مع خالي. اي oui. انا واش نقول لك، لو كان زعما باش نروحو نقضيو دوكا ما عندناش دراهم. يعني تروح عند الاب نتاعك تقول له يعني يسبق لي الشهرية نتاع. شفت سعيد، ما تقوليش روحي عند باباك قولي له يعطيك الدراهم، انا ما نقولوش بركات من البخايف، انت وجهك مبلص. لا ماشي الدراهم تاع اللي يعطيك انت، يعني la paie نتاعي حق ما ديتك انا نقول له سبقها لي دير لي كيما les acomptes. قولها له انت. انا البارح قلت له عطاني شي ناكل باللوز. كان يعني تروح عند الاب نتاعك تقولي له اني مريض. هذه يعني كيما نقولوا حنا حقيقة. انا مريض. ما نقدرش سعيد نحشم انا بابا بركات. لا لا اللي تقولي له اني مريض، عندي الدوايخ ودرت لي مهروز هنا تاع الدقن ديال التومه كيجيني الدوايخ كيجيني الدوايخ. إبا تبغي نبراك ولي نعطيك دراهم. تسمى انايا كل يوم نبين وجهي مع بابا. انا نقول لك الاب تاعك يعني كيما يبغيك خير لا. يبغيني خير لا. يبغيك هكا يعني كيما نقولوا حنا، يعني لو كان تروحي ليه تقولي له لا عليا كأب زدنا برك l'avance تاع هاد الشهر، سبقونا ما تاع الشهر اللي جاي نديرو برك. انا راني حشمانه منه والله غير راني حشمانه والله غير ما نقدرش نبين وجهي. اسمع الاخر اسمع، قول له قال لي سيد. يا ربي يا ربي يا ربي. روح برك روح برك. الاخر طفلني معاك الضو ياك. ربي يطول في عمرك يا خالي. هكذا وتبيضالي وتستنى ال congé. شيخ شيخ واش هذا؟ واش راك دير سفيان؟ واش جيت تسلم عليا؟ واش بيك؟ جيت برك باش نقول لك شحال راهي الساعة. تقول لي الساعة جاي ليا، روح لهي، هاي الساعة في الطاقة، راهي الساعة في البالكو، راهي الساعة في الكوزينة، راهي في وين تروح كاين الساعة. لا لا رحت شفتهم تاع لطفي وتاع الكوزينة ما ديكالين. وانا وين الساعة؟ تاعك sûr مريقلية تاعك شيخ. الساعة تاعك قدا راهي؟ Normalement بكري ما الساعة تاعك قدا راهي تاع راسك. مخك واش راهو مريقلي؟ على حسب الوقت يا الشيخ normalement راهي 9 normal. انا نوض بكري ولا تاع الليل؟ تنوض بكري انت؟ وقتها نوض بكري انت؟ تيريقلي انت نوضوك بالجلاله راهي 5 راح النهار خلاص. 5؟ ايه 5. ايه انا نروح عند boulanger، خليت قلت له خلي لي 3 ficelles على بالك دوك يبيعهم والله غير يبيعهم. ficelles؟ ايه تاكل. اعطينا 20 mille شيخ نروح والله غير الوقت هذاك هو. زي جاي تنوض فيه من بك الساعة بك 20 mille. اعطيني انت 20 mille نروح عند ال boulanger نجيب لك انا 3 4 5 les ficelles. بركا ما تمسخر روح تخدم على روحك كي رجال. ماكله normalement ما تاكلش انت ولا غير normalement ما تاكلش. علاش تخلي تاقة؟ علاش راني مت بالبرد على بالك. كيفاه تبرد الدنيا راهي تغلي تبرد انت يا ولا راك بارد داخل مخك. وش الزوره هذه تتبع فيك ولا ما جبتش المطرح؟ ها المطرح نسيته خليته مسكين وحده راه يبكي، راح لطفي راح لطفي راح لطفي يبكي عليك المطرح يبكي. والله ما تغمضت عيني يا شيخ، والله ما رقدتها. عباك انا والله تهوست. الجوع العطش، انا عباك نراقد وعطشان، راقد ننام روحي ميت بالجوع. الصيام لازم تعطش وتصوم، هذا هو. كون راك تنوض الصباح كي الناس مالا تروح تخدم وتروح دير مالا واش يصرى لك؟ ما تصومش. صوم. صوم وين تصوم؟ في الريح. كيف نسيت؟ واش ناكلوا اليوم شيخ؟ الماكلة. راه خوك يجيب لك les ficelles. ولا على بالك نروح نجيب فيها 3 ficelles، وني وصيتو يخلي لي جي اللبن مع سرموله وقيله كاينه. واش كبده؟ كبده. كبده مشرمله شيخ. كبده وقيله. كبده ملي كان نشوف فيها شرموله. تعرف انا مقبيل راقد راقد والله. شوف انا نجي نغمض عيني، نغمض عيني نشوف الشحمه. ولا ما عيطليش يا الشحمه تلغلغ في la sauce. انا نحل عيني الدواره يا رب. ما تفكرنيش. بلت والله ما تفكرنيش مواسي. ما عندكش ال goût تاع الحلم المنام وما عندكش. كاش واحد ياكل الشحمه والدواره في رمضان؟ حمان كيما هذا عباك كنت تاكل الشحمه والدواره تقدر تولي كاش كبش ولا بقرة ولا تبعبع. ليه يا وليدي يعني ندير هكذا؟ منام سقم لي في قلبي. سقت لك يا شيخ. انا باش كي يجي شهر ما راكم ضدي انتم يعني. انا راني نحاول نردكم رجاله، نحاول نقول ولادي يولوا فحوله، نحاول نقولوا نوضوا. انا نوض ندب الصباح، نشقى نجري ينوضوا ولادي. الدنيا يعطينا مدنا نشرو. الشيخ هذا رمضان واحد يسخف الطابله نحبوا نشوفوها bien. هيا الشيخ شيخ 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 تعال تعال يا شيخ يا شيخ. نوض اروح لهنا. نوض نوض. انا نرقد يا شيخ. لا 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 خلاص انا خرجت. نلمك نلمك ونطيش. نوض نوض نوض. اخرج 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 علي اخرج علي اخرج اخرج اخرج. حلوف واحد المنتن. على ذاك الراجل الزين عمر. نوض. نوض يا عمر. شحال الساعة؟ ما تحوشتليش على الساعة دوك. نوض نحتاجك. مالا شحال بقى الليل؟ يا عمر نوض. واش؟ على بالك باللي الدنيا راهي خلات. انت راهي تصفر. خلاتيني. اخ على شوف الكوزينة فارغة ما قعد والو فيها، راهي 12 ومازال ما دخلتش الكوزينة. واش حندير يا عمر؟ عباك شحال قعد؟ ها واش قعد لي؟ نكملوا بهم اليوم ولا غدوه ولا مغد ولا من العيد؟ فهمني برك، راني حاصله راني حايره. فهمني. كي نفهمك ان شاء الله. انا ثاني راني حاصل، عييت من هذه الحكاية كل يوم فيها والو حاجة ما بقات. ما قعد والو يا عمر. سقفت كاش نهار تنوضيني تقولي لي واش حاب تاكل، ولا تقولي لي نوضها وبقات 5 دقائق على المغرب، والله هاك 200 الف روح صرفها لنا ولا ديها ولا جيبي لي كاش حاجة مليحة. وانا دوك واش حندير لك؟ وانا واش حندير؟ انا نوض تخدم. واش حندير؟ انت تقدري ديري والله ما تحبي برك. تي والله وجينا غايضين كانوا وبنك اقسم بالله غير راهم الحلول الكل في يدك، mais لا غالب. واش من الحل؟ محسوب انا ولا حاجة والله غير يحبك. انا كون نروح عليك نقول لك حاجة والله ويكونوا في جيبو غير يطيشهم على الطاقة ويقول لي روح تخدم، وانا لا الخدمة راني راقد عليها. كون عينو هو كي قلت له راني داير dossier agent sécurité التليفون نروح نخدم، بصح الله غالب هو ما يحبنيش الله غالب. بصح انت والله غير يعزك ديك النهار والله غير لقيتو يحلف براسك وتفكر وتشبهي نقول لك لا يحبك تشبهي في مرته والله العظيم. اسمي اطرحي ليه اسمي قال كي بابا قال هاو عنده عمر في باك نوضو بيت خدام parce que هو ما شافنيش البارح. قول له بيت خدام كي نوض برك نقلبهم له. هات محسوب نطلع نحشم روحي ثاني. تحشمي روحك لي قلت كباتي العشرة وي خير خطره ما كاينش رايحة تشكيلو والله. عاونيني هاد خطره مسحيها في وجهي. لا يعني لا هات. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا نطلع الله يستر. واش حديري؟ ها ونطلع انا كاك حكي طالعه وين مدلك هادو انا كش ما تجيب بهم حبيبات زلابيه. هاتي هاتي طفي الضوء طفي الضوء قبل الباب. صحيح سعيد. سعيد شكون يدير دق دق؟ سعيد هاي اش تقول لي؟ انا راقد نقول لي ندير رقد تقول لي سعيد اي فرات قول لي والله بابا غير قلت له سعيد قال لي سعيد نعطيه واش يحب. قلت لك ما يبغيش عليا. هاي نروحوا لل marché. non تجي معايا هكا. لا نروح نلبس الجلابه ديالي ونرفد القفه ونروحوا. ارجوك انا راجل اللي ديرني قدي ماشي مروه. oui دراهم المراوات تروح تجيبهم والقضيان الراجل يروح يجيبهم. انا كي قلت لك قول لي الاب نتاعك على خاطر عندك ال figure نتاعك ما تعرقش. ما تعرقش ما دوك انت تاني تولي ما تعرقش منا والفوق. اي سعيد اي حنوني اي حنوني دقيقة برك نجيب القفه برك ونلبس الجلابه ونروحوا. دقيقة اصبر اصبر اصبر. ابدا نذكر نغلق. الاخر الو. شكون؟ الشاهد. ها؟ الشاهد سعيد ما نعرفوش؟ الله ينوب الله ينوب. انا راكي ديرني نقجم. قلت لك الله ينوب. اسمع امشي. ما ديرنيش زكاله خاطر انا هنا، ما ديرنيش تبهديله. ما تخلينيش نعيط la police. تعيط la police. اسمع والله ندير لك طلق. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. صدق الله العظيم. السلام. أهلا بنتي. واش راك لاباس؟ الحمد لله. شربت الدواء ديالك البارح؟ واش شربتيه وانت؟ ريحت شوية. لاباس الحمد لله. ماهوش يوجع فيك كيما البارح راسك؟ لا لا ما كاينش. الحمد لله الحمد لله. راح يوجعني درك راسي. لا لا بابا والله ما يوجعك، جيت نسقسي عليك برك. ها راك مليح؟ الحمد لله بنتي، وانت راكي لاباس مع هذاك المريوح؟ لاباس لاباس تاع عمر. لا لا لاباس. انا ما راه يتحرك شوية، كش ما راه؟ والله غير راه يتحرك كل يوم مسكين، والله غير الحق راه يتحرك. يتحرك من المطرح للكوزينه ومن الكوزينة للتلفزيون، يتحرك ينشط داخل الدار. الله يبارك. بابا ما تحق والو، بالك تحقني انك ما نغسل لك ولا نطيب لك؟ لا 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 يا اخي غسلتي لي البارح الحمد لله، والكوزينه راهي مليحة كلش راهو لاباس بنتي. لا لا الحمد لله الحمد لله. لا لا انا قلت بالك ما تحقني ولا معليش راني هنا. ايوا انت اللي تحقيني بنتي، قولي كش ما تسحقي، قولي زرعي طول تسحقي كاش وانا على بالي، parce que باينة تسحقيني نسحقك هكذا ما دوعتي. قولي برك بنتي واش تحب. شوف بابا عباك هالايامات والله غير كل يوم نوضو صباح بكري يروح يجري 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 يعاود يدخل للدار، كل يوم ما حبسش. عمر هيه يدير footing ولا واش؟ لا لا يا بابا يجري على الخدمة. ايه عمر اش يجري يا بنتي والله غير يعني حشومه، يجري هذاك وين يجري يلقى الخدمة يعقب عليها. يلا غالب جات هكذا وصاي واش عندي دوك هذيك. ما نكذبش عليك البارح درنا طاجين زيتون وكنت حابة ناكل انا les vol-au-vent، هو ما جابليش les vol-au-vent، درت طاجين زيتون وحده. لازم ال vol-au-vent. بيتا كاع الليل وانا نوم في ال vol-au-vent، سخفت قلت ما يسلكني غير بابا بالك ماشي les vol-au-vent وشوية صدر برك. صدر تاعك يا اخي ما ناكلش les cuisses. لا لا بابا تاع الجاج. واش بيكم هذا انتم؟ والله تقول كون مانيش عارفكم واللي ربيتكم اللي كنتو صغار والدنيا، نقول هذو مش ولادي. واحد نهار اللي صباح بزورتو يقول لي راح سخفت على الشحمه وسخفت على الدواره، انت جاي سخفت لي على ال vol-au-vent. واش ندير لكم درك انا؟ هذا غير انتم اللي راكم تصوموا في هذه الدنيا، وهذاك عمر تسخفي له انت على ال vol-au-vent، هذاك تسخفي له على الخروب وتسخفي له على البطاطا، تسخفي له على حاجة اللي ما تسخفي هذاك وجه vol-au-vent تسخفي له عليه. خليه ياكل طاجين الزيتون تاع البارح يعاودو. يا بابا بصح وغلي له الزيتون وكي يخلص الزيتون عاود يبعث له العظام. يا بابا انا اللي سخفت والله غير انا هذا ما كان، والله ما على بالي به، انا قلت لك نطلق انت اللي ما حبيتش. bon اليوم بنتي نقول لك صح، اليوم راني قررت ما نصرفش، ما انني سخفان اليوم، سخفان باه ما نصرفش. انتم ساخفين تاكلوا وانا سخفان اليوم ما نصرفش. انا الخبز ماء ونرقد، راه الصيف دوك نشرب قربه ماء ونرقد. حسن ما نغيظكش بابا. ايه تغيظيني انا والله مع عمر. إبا انت يا روحي من بعد روحي تاكلي هنايا، انا ما نعطيكش صورديه بطول ال vol-au-vent، انا كلش ال vol-au-vent. لا لا ال vol-au-vent عمر والله، هيا برك انا متمسخر. هي vol-au-vent خلاص اسيدي ناكلو هنا. تاكلي هنا بصح ماشي ال vol-au-vent، حاجة اخرى. واش رايحين ناكلو؟ معليش يا بابا معليش معليش، نطلق برك انا والله غير كرهت منه، كل يوم يبعثني يا بابا، والله غير انا تاني حشمته وكل يوم نجي لك انا تاني تبهدلت. دوك ينوض le vent، ما توليش vol-au-vent، ينوض le vent راكي عارفه كيفاش الرياح والمرياح. هيا راهي تمسخري، راهي طيشي ذاك الراجل اللي راك تسخفيني على ال vol-au-vent. هيا روحي، واحد كان في عالم وليتونا في عالم، سبحان الله العلي العظيم. سيدي جاحغ بزاف ذا مزيان عندي تبورتا ولا شواي ضبرن في اللي. اسمع جابك ربي، اسمع باش نقول لك بني خوك دارني مشاكل. واش دخلني فيكم انايا؟ مشاكل يكفوني انا ندير له دق اغلق انا الباب. سعيد ارحم بابك والله غير راني كارهه، déjà طلعت الفوق دوكا تبهدلت، نزيد همك عند الباب دوكا سعيد. اي justement faut pas طلع كي نبعث المراوه نتاعي ما طلعينيش انت، كي طلعني خوك شوية قدر. شو déjà ما تهضرش معايا، تهضر مع عمر. عمر تاعك هذا عمر اللي داني مشاكل، وكان ديك ماشي خوف ربي ندير واش كاين؟ واش كاين مشاكل؟ هاوليك عمر دبر راسك معاه. واش جاتك انت سهلة؟ عمر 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 الله يعمر لك دار ان شاء الله. واش كاين؟ ياك خلاص الدواء نتاعك صبوطيتني، راني ندير ندقدق مرة وغلقني باب، هادي la faute نتاعك. dorénavant انا نوصيك، انا نقول لك حق جماع ليمان ولا جماع لي بيك ما تبغيها، مازال تبعتني مروان نتاعك قبل مروان نتاعي نعمل لك عينك. ان شاء الله يغلقوا عليك في حبس، parce que قاعد تتبع فيا انت. واش ندير دير في راسك. النهار الاول انا نهار اللي تزوجت، ها هو الحاج دوك نطلع عليه نقولها لك قدامه، يحلف قال لي والله وليدي نوقف لك هنا، الحاجة اللي تحتاجها انت على بالي وجهي كان ليك تحشم، ابعث لي بنتي نعطيها، هي بينها وبين بويها انت تحشر في روحك، لا تحشر في روحك في النص. خالي قال لك وتشكي حشام كيما هاك الدرك، قال لي نوقف في باب الشهادة، الحاجة اللي تحتاجها روح ديرها. انت كي وجه نتاعك ما يعرقش. مالك قاعد وجهي صحيح، اقعد ثم دوك يذن المغرب نجيب لك شوية شربه. ايو امشي دير لي قيو. اقعد هكذا كيما راك. اقعد تم. ها؟ اي نسرين هو انا حلي. عندك تحلو الباب ديرني النيف كي خوك. اسمعي ما ديريناش تبهديل، حلي خليني نكمل شغلي. يا اقعد برا. دوك دير لك تبهدل، دير لك مشاكل. روح خديني يا سعيد، روح هذه قضية عائلية، روح جبد روحك يرحم والديك. اسمعي نسرين. اي قال لي جيب لي شوية شربه، سيبوا العمرك. اصبحي خليني نمشي شعري يا سيدي. اي نسرين. انا خموس عليك هكا، c'est pas la peine تمشط هكا. كرهت. متشكي فيه الحشومه زعما. يا وخليني عندي شغل. لا شكون عنده شغل؟ خليني نكمل نطبق الخزانة ولا كش ما ندير. اسمعي يا نسرين حلي. نسرين طبق خزانه. خاله بدا يبان العيوب نتاعك، تخدم لي شغل كي المراوه. باش تحلي برك روح تلعب انت هاك déjà حاصل، دوك نزيد نحصل فيك انا. نسرين انا والله نقول لك ça fait plus de 3 heures هنا ما قلتلاش نطبق الخزانة والو. راني بديت نغلي. شوفني ارقص نتاع الصح، attention تحليني الباب. اسمعي شوفي والله راني déjà راني بديت نغلي، غير نحسب العشرة وما تحليش ننعاود. او نسرين او دوك تزيد شوي باك وتحل. اي ما يصرى لها هاك. دق باس باش حلي. نجي ندقدق معاك شوية في الباب نتاعكم. دقدق في تاعك باك خويا. انا تاعنا c'est bon c'est condamné. دوك شوية كنقطع له l'électricité، الخوه نقطع له l'électricité قاعدني في الظلمة. اسمع دوك يعني صح l'affaire هذه ما يحلوش. la faute تاعك درتني مشاكل مع خالي صبوطيتني. يا و la faute تاعك قلت لك انا كي نجيب نقسم معاك، انت دائما خبرني قال سيدي راني رايح انا. انت انا اللي قلت لك يعطيني شوية عليك زيادة، نعطيك هذيك شوية تاع ليميه تما تعيش بهم باش ما تموتش المصفار. يا ودي شوف انت نقول لك حاجة، نهار اللي نوض ما فهمتش انا، درت حسابي كل انت ما حسبتلكش. والله ما حسبتلكش. ما تقدرنيش انا عندي الخطط نضرب شغل بوزلايق. ها قالنا خطه كيف نديرو خويا وين نفطروا؟ يعني تاع دار رحمه يكون الحال اليوم. حسابي تاع قفة رمضان اللي يعطيهم حتى ذاك نتاع التفاح. انا مرش لدار رحمه. انا مرش. جيب لي معاك شوية في bol. Non إذا باش نجيب لك نبان طلاب la puissance deux. نروح نجيب برا parce que العشرة طالعين هابطين نديرو حنا كلي. انا محتاجك السعيد. اما لا ما تحل الباب حتى واحد، مانيش هنا. راني نجيب الخبزة ما تخبزيش. عمر خالك واش داراكم يعني هكذا يعني تهرجوا في نساكم وراقدين في الكارطون ياك راكم خدامين ماهوش خير؟ يا خالي قالتني خرجني شوفني خرجني غلقني باب وليدك يدير لي مشاكل. يا على بالي بكلش باللي سكروا عليكم الباب وكلش، بصح نقول لكم الصح خلاص يلا مارا صاحبي. والله غير قلت لي جاي لك انا عمري ما شكيت لك، بصح والله غير كثرت انا راني ملاويها بصح بزاف. شد وليدي carnet تاعك، ما تهضر معايا والو سعيد، شد ال carnet تاعك، شوف ال carnet تاعك. هذا مش تاعي، هذا لا مش تاعك اعطيه. اسمع واش قلت له دي ملاوي هذا كيما انت، واش ملاوي هذا؟ شوف. كل واحد ال carnet تاعو يرفدوا تروحوا للبلديه وين مكتوب تاعك فلان عمر السعيد. تحت كاين ورقة متزوج وكاين قدام هنيك مكتوب مطلق، روحوا ديروا مطلق مطلق والله يسهل. روحوا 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 روحوا، راني عيان، روحوا روحوا روحوا. لا لا الحاجة ولا واش لحقنا لهذه؟ والله تروحوا خلاص عمر صاي دبر روسكم روحوا. ديك البكايه كنت ماشي زعما كنا رايحين ضغطني كيخليك وحدك. وحدك، انا نقعد normal وحدي ما عندي ما ندير. روحوا ديروا مطلق خير ما ديروا متوفي تحت، روحوا. الحاج يعني دوك كيف دوك كان عندي الدفتر العائلي ومن بعد يولي عندي الدفتر الذكريات. طبق طريق حمو والفولي، روح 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 روح، عندي هضره معاك. ما عندك حتى هضره معايا، انطلق انطلق انطلق. قالنا روحوا روحوا. تفضلوا في زوج في زوج الله يسهل، شوفوا وين تاكلوا ولا وين تفطروا، ويا روحوا. راني نجيك من بعد الحاج. ما عندك ما تجيني، ما كمش تاع والو، قلع. مازالك راسك في راسي تبع فيا دوك انت واش تحوس؟ ماشي لاصقه فيك، انا كنت بركة نخمم وين انا غادني خليني وحده. منين راك رايح انت؟ normalement نروح هكا انا هكا. انا راني رايح هكا. عمر الله يسهل راهو. حنان نسرين، حنان. نعم بابا. ارواحوا بناتي ارواحوا، سكري الباب سكري الباب. واش كاين؟ راحوا راني تلفتهم دوكا طلعوا بناتي يفطروا معايا. يلا شوفي انت هما يبكوا وانت تبكي، خلاص راني تلفتهم. مرمدني خلاص والله غير جبت لكم رجاله واحد اخرين وهما خليت تاكلهم الزق.